اس اس السلام عليكم. السلام عليكم. الدوري في الجزيرة حلوة يا بلدي، ذكريات كل اللي فات حلوة يا بلدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا ومعاكم حلقة جديدة، ملخص ماتش الأهلي وملخص الدوري. ألف مبروك الدوري للنادي الأهلي، وألف مبروك اكتساح الأهلي الجرماهية الكيني صفرين. ويلا بينا نخش في الموضوع على طول. احتفالات كانت جميلة جدا في الدوري، والأهلي خلاص خد الدوري ومفيش دوري تاني للزمالك إلا بعد السنة الجاية إن شاء الله. معانا ومعاكم أول هدف، الهدف بتاع رامي ربيعة، الهدف اللي اترفع من يحيى عطية الله، هدف جميل جدا. يعني الزمالك يحلم براموس والاهلي ينفذ ويجيب رامي ربيعه مكان راموس على طول. الراجل ده فايق والله اكبر عليه، ربنا يحميه من الاصابات. تاني هدف بقى كان وسام ابو علي، اللاعب الغائب، الحمد لله رجع تاني بالسلامه من صناعه يحيى عطيه الله، الجناح الايسر الذي هيدمر افريقيا تما. عقبال ما يرجع بقى الملك علي معلول وان شاء الله على خير. الهدف الثالث كان للوحش طاهر محمد طاهر، الحمد لله رجع كده قبل السوبر علشان يقدر بقى يشد حيله معانا بقى، ده احنا كنا هنمشيك يا طاهر، الحمد لله انك رجعت يا ابني. بس كان في هدف ضائع من وسام ابو علي، صناعة حسين الشحات النينجا. الصراحة رفع الكرة كويسة، بس وسام ما عرفش يركب الكرة كويس ويسجلها. في غلطة زي غلطة محمد الشناوي ومروان عطية، اتمنى ان احنا ما نشوفهاش في ماتش السوبر، عشان لو شفنا غلطات زي كده اقل غلطة الزمالك هيسجل وهيضيع علينا السوبر. هنتكلم عن بيرسي تاو الحريف، اللاعب اللي مفيش منه اتنين. اللاعب ده اتمنى انه ما يلعبش في ماتش السوبر، عشان لو لعب ده مش هيضيعنا، ده هيفشخنا كلنا والله. يعني الله اكبر عليه، مفيش باص صح، ما باصاش باص صح نوت الماتش. هو بيلعب بس يجري كده ويضيع الكوره ويجي. انت بتعمل ايه يا بيرستاو؟ انت عشان حلقت خلاص؟ مش للدرجات دي. عطيه لاعب مميز جدا، لاعب كده تقيل، لاعب فعلا هيقدر يسد مكان الوحش علي معلول لحد ما علي معلول يرجع تاني مكانه، وان شاء الله نشوف الاتنين يعملوا جبهة خرافية. وعمر كمال عبد الواحد مش عايزين ننساه، اللاعب ده بجد لاعب رجولي وهيقدر يستحمل كل الضغوطات اللي جايه. انا خبر بره الاهلي، الخبر ده للنجم الاهلي السابق احمد فتحي. احمد فتحي قرر اعتزاله كرة القدم نهائي بعد ما خد كاس مصر، يعني كانه كان فرحان بقى، كان نفسه في كاس مصر ده من زمان عشان ياخد البطولة. احمد فتحي لاعب كويس ومحترم وملوش في اي مشاكل او اي حاجة، وعلى راسنا من فوق وربنا معاه في الايام اللي